انا بقى لي السلاح الفردي ديالي، وكانت مازال لي تقريبا 18 رصاصة اللي مازال لي في السلاح الفردي ديالي، بعد ما تسالت لي الذخيره ديال المدرع. بجنب ركن من المدرع وبقيت بالسلاح ديالي كنعطي غير حبه بحبه، رصاصة برصاصه، باش ما يتسالاليش، باش ما يبقاوليش، نبقى خاوي، يبقى لي السلاح خاوي. هنا 17 رصاصة او 18 رصاصه. يخرجوا لي قدامي اربعة ديال المرتزقه، فيهم واحد عنده un poste radio-communication دايرو على ظهرو، و l'antenne ديالو كيبان لي من الظهر ديالو. ما حطيت عليه الكالاش، غير حطيت عليه السلاح، القرصه الاولى طاح. صحابو كانوا ثلاثة معاه، جاو محركين، اللي ناض فيهم كنعاودوا القرطاس الجوجه طاح. كانوا هما اربعه، بربعه قطعوا الراس. الاول والجاوج شفت الدم ديالهم من الطرطق. Parce que كي عطيتني هذه la réplique ودخلت لداخل وذني، نسيبتي مضاريه ترعفني مني في بصحتك راح ترعفني من وذني.